واحدة تكون نموذجية اللي مطابقة للمعايير اللي قانونية، انهم ديال المعايير اللي وضعها الوسا، التراخيص لا الصحية لا الإدارية كلها تتواجد هنا، وتخلق واحد لو روشي صغيور. ها هو هنايا حنا ضربنا شوية بالشجر لتحت اللي تستغل en tant que rucher de démonstration et d'application. كيجيو الناس هنايا بعد الفترات اللي كيبغيو des sessions de formation، ما تكونش هي les sessions de formation théorie، تكون les sessions théorie et puis العشية pratique ولا المهم هذا les étapes de production كاملين. كاينين اللي تيجيو pour des sessions de courte durée اللي تيجيو pour les principes de base تعرفوهم، كاين اللي تيجي بوغ افواغ ملي ما يمكنناش سيغتين كيما شفنا وكيما تتعرفوا بان كاينين سيغتين انترفونسيون اللي خصو يداروا في ان طون بريسي، سو كيف تيكون ان بلانينغ انويل نتاع لي فيزيت فوق ما تكون شي فتره نتاع الانتاج ولا فتره التدخل، تيجيو ديك 2 3 جور ولا هذا تيجيو سور بلاص باش تيشوفوا ديك الانترفونسيون. باغ اكزومبل لي ديفيزيون ما يكونناش نديروها في اكتوبر، دونك تيجيو حتى الوقت نتاع هذيك لا بيريود باش تيشوفوا. تنكونوا à l'avance وجدنا دي سيتواسيون اللي يشوفوا باش ماشي نديروا لا ديفيزيون جلسوا يتسناو 20 يوم هما جالسين. دونك تنكونوا دي موديل بريباري à l'avance، هما ملي تيجيو تيديروا هذا وتتقول له ها شنو غتشوف من بعد. لهذا دونك باش دارت هذه لو روشا حنا نطلعوا عليه من بعد الوحده تنطبق عليها المعايير ديال لونسا اللي هما دو برينسيپ. لو برينسيپ نتاع ليجيان ولا ساليبريتي، ليجيان من ناحيه لي لوكو من ناحيه البيرسونيل هادو كلهم. عاد تنوصلوا لو برودوي، هذاك راه لو برودوي تيجينا من ان روشي كي سويفي دو فاسون تكنيك افيك دي زونغيسترمون بور افوار لا تراسابيليتي نتاع لو برودوي من النحل حتى لو بو، تيكون تراسي افيك اون كوديفيكاسيون. وهذا باش تمكنا هنايا ملي كنت قلت لهم على الملف مع لونسا باش دفعنا اون دوموند باش تعطات لوتوريزاسيون. ولوتوريزاسيون تحتاج سكون ابيل ان كايي ان مانيوال كاليتي، ان مانيوال كاليتي اللي فيه توت لي بروسيدور اللي خاص تتبعها الوحده. وهاد لي مانيوال كاليتي راه خاص يداروا في لي زونيتي اغرو اليمونتير كاملين على حسب تيكون ادابتي لاكتيفيتي ولا التاي نتاعها ولا سيتواسيون كل واحد. وهذا سي با لو ميم مانيوال كاليتي اللي غنهزو ونحطو هنا ونحطو هنا، لا كل واحد خصو يكون مطابق للشروط والمعايير نتاعنا. دونك شنو اللي غنقدر نقول لكم قبل ما نبداو لا فيزيت؟ هذا هو اللي درناه ومتبعينه انويلمون. ملي عندنا هذا تقطات l'autorisation de l'ONSA en 2013, c'était la première unité ديال هنا c'était la région مكناس حتى فيلالت. دابا رجعنا لمكناس فاس، كانت لا première unité اللي قطات l'autorisation de l'ONSA. c'était في لي ديبي نتاعها، c'était difficile حتى الناس د لونسا القانون خرج والناس باقي الموظفين باقي ما مسيرينش داكشي، سو كيفي كانوا حطوا علينا واحد اللي نقدر نسميهم انا شروط الخزيره، طبقوا القانون بواحد الصرامه كبيره. ولكن سايرنا معاهم حتى قطنا لوتوريزاسيون. ودابا انويلمون كانوا تيجيو عندنا 2 فيزيت بارون. من بعد ملي تيبقى وهذا الشيء هو اللي تيتعامل فيه تو سكي بروغرام دو كاليتي، ملي تتبقى تدوز العام الاول العام الثاني تلقى كلشي كونفور تتبقى اسباسي حتى لي فيزيت رجعوا تيجيو مره في العام. ميم حتى حنا انتيريورمون في لي بروسيدور نتاعنا كنا دايرين سيغتين بروسيدور اللي نتبعوهم كل سيمانه، بحال دابا لي رونجور نتبع الفيران بقى هذا
ولكن ملي تدوز واحد العام عامين وانت ما تلقاش، باش غنبقى نتبعهم كل اسبوع. دونك تنبداو ناسباسيو لي كونترول. دونك ما عرفتش واش فاتكم شفتوا شي دي زونيتي اللي اوتوريزي بار لونسا. D'accord. Donc, كاين les principes اللي كاين كما قلت لكم de l'hygiène, de la salubrité, كاين le principe de la lutte contre les ravageurs اللي هما les rongeurs ou les insectes. حنا ندخلوا حنا نشوفوا comment on a résolu le problème. اللي هو تيقول لك انت راه خصك il faut lutter contre les rongeurs, mais ما تيقولكش ها الطريقه، انت اللي خصك تلقى الطريقه. واللي تنصح به انا منين نتوما تكون عندكم علاقه مع ناس بساط، ناس صغار اللي الامكانيات الماديه ما عندهمش، غالبا تيجيو صحاب لونسا عندهم واحد لو ريزونمون كاري، تيقول له لا لوت كونتر لي رونجور عيط لا سوسيتي، دوك لي سوسيتي دو هذيك دو لوت هذيك خصك تخلصها. الوغ كو القانون ما تيفرضش عليك، ما تيقول لك خصك لا سوسيتي، لا خصك ان موان دو لوت صافي. لا موان دو لوت حنايا حنا درنا غير لي بياج ميكانيك ودايرين ان كونترول وتلقاهم سي تو. ما عندناش افيك البياج ميكانيك وشنو دايرين كومون سو ديباغاسي. لا لقينا الفار كيفاش نديرو هذا هو لا بروسيدور. هي خص يكون عند الشخص اللي دار هادشي تكون عنده وسيله الاقناع باش ما نقولش يقنع، ايجابه الحقيقه. نحاولوا نلقاو الطريقه الاسهل والارخص. الناس اللي باغيه تنقصوا قبل ما نغسل يدي، فوالا وتنغسل يدي وتنعاود نقيسو، تيشد هو راسو فوالا كيحبس الماء صافي، هو تيحبس راسو. دونك ها هما دي شوز زعما سامبل. قبل ما نبداو لا فيزيت، لا ديرنيير شوز اللي كاينه هي ان كما قلت لكم الشركه غتلقاو دي ماتيريال محدود، وغنشوفوا لو تيب دو ماتيريال اللي حتى هو غيكون. لو برانسيب في تو سكي يونيتي اليمونتير هو واحد البرانسيب دو لا مارش اون افون. تيقول لك لا مارش اون افون هي اللي تتعني ان تمشي من لوندغوا لو بلو سال حتى لوندغوا لو بلو بروب. نبقى غادي ديما ماشي ديما في خط مستقيم، ولكن يمكن نمشيو ندور. المهم ما نتكروازاش، علي روتور ما يكونش ال ولا او ولا زاد ولا اللي بغيتي تيقول علي دير علي. المهم طرقان ما يتكروازاش. ولا تيقول لك هو السيركوي ما يطلقاش، يبدا من هنا يسالي ليه. هي ما يتكروازاش، وما ديروا اون ال، ديروا اون او، ديروا اون زاد ولا ديروا اللي بغيتي. المهم تمشي في واحد الطريقه لان تمشي من جهه لو برودوي يمشي من واحد النقطه ويوصل لواحد النقطه اخرى بلا ما يتكروازا مع اللي يتكروازا مع الاخر. وسوفون تنبداو من لوندغوا الموسخ حتى لوندغوا لو بلو. هنا اللي تشوفوا راه كنا حطينا، ها هما حنا عندنا دي روش. هنا لي روش فرقناهم على جوج، درنا واحد وحدين هنايا. هادو او اون براتيك في الوقت ديال اون براتيك ليلفاج دي غيل، باش ملي كيجي لنا ليلفاج ولا لا برودكسيون ديال الرويال تكون قريبه لنا نوصلوا هنا نخدموا في البيت. وما كنا في الزريبه لتحت باش تطلع شويه المسافه وين. دونك هنا لو روشي نتاع ليلفاج والهيه سميتو. حنا كلشي تنخدموها بوتيت اشال. البرانسيب الاول هو عندنا اون لونطري فين دايرين اون تواليت دي دوش وفين لي زوفريي تيتبدلوا افيك سي اون سورت دو ساس. الساس مفروق، درنا حنا هاد لي لانيير. شتي راه le principe c'est trouver la solution de facilité. Un sas ça veut dire ماشي شي حاجه مسدوده هرميتيك ولا هذا. حنا شنو لقينا؟ درنا هاد لو كولوار اللي فيه لي تواليت لا دوش، وهي عاوتاني درنا بحال هذا سو كي فيه هنايا لوفريي تيدخل يتبدل، يحيد سباطو، يحيد يلبس لا بلوز نتاعو، يسو ديزانفيكت اليدين نتاعو، وديك الساعه يمكن له يدخل لونيت. Voilà. Voilà. Les instructions. Plan de circulation. Comment se laver les mains. Là, c'est tout ce qui est de choisir pour nous. Et puis, on accède. Alors,
d'exposition تاع les produits نتاعنا نتاع الماتيريال. comme هما c'est une société qui distribue le matériel, donc تخدموها en tant qu'unité et en tant que showroom. Donc عندنا l'entrée, عندنا حنا اللي يهمنا عاد نشوفوا الماتيريال. عندنا ان ستوك لي زومبالاج اللي تيجيو تنخدموا من هذا البيت. اي بوي كاين هنا كون ابلي لا سال دي اوس ملي تيجيو شوفوا باش تشوفوا درنا ملي تيجيو لي هوس الوبريه اللي على برا ما تيدخلش، تيمدهم لنا هنا، يمدهم لذاك اللي لداخل هي من هنايا، من هنا تيحطوهم هنا، تنحطوهم كيطوم منين واخا تيكونوا خاويين تيجي فيهم شويه د النحل، تنخليوهم ديك الساعه تنخليو اون بوتيت اوفيرتور تيبقى شويه تيحطو وهذاك النحل تيبقى تيخرج ديك الساعه اون فير وعاد يدوز. دونك هذه هي لا بروميير ايتاب، هو لونطري. هنا اللي جا تيجي disons هنا اللي تيكون l'endroit le plus sale. D'accord. Là, c'est la salle d'extraction, la salle de travail de cire. C'est un travail, c'est du travail tout simple. Le principe il est simple. Là, أولاً اللي تجي la hausse, la première des choses à faire, il y a on a des operculations. Des operculations, تتقشر quand on le passe, حنا دايرين un extracteur électrique هو à vitesse réglable ودايرين un extracteur manuel لا احتاجيناه تنخدموا به. هنا لقينا السهوله ملي تبقى تعيا اللهم الضوء ça facilite énormément le travail. Donc une fois تيتجمع تكون un seau, c'est la première des choses, un seau avec les passoires. Les passoires, voilà, هذه une première filtration. ديك الساعه الحاجات الكبار داك الشمع الكبير اي بي داك الشمع ريكوبير عاوتاني نلوحو هنا وهذا راه فيه لا كري كيف تيزيد يقطر وهذا. دونك هنا منين تقطر حنا شنو دايرين حنا بوغ فاسيليتي ديما انا تنفكروا حتى المنحل تنقولوا بان تمرر ملي تيديروا دوك البراميل الكبار تاع 60 و 90 جبل حنا تنخدموا بهادو تنديروا فيهم 25 كيلو 25 كيلو ساهل الخدمه ساهل ومع حتى لا كونتيتي عندنا ما تنديروش دو غروس برودكسيون لا ديستريبيسيون حنا تنديروه ا بوتيت ايشيل سو كي في 25 كيلو تنعمروه في لي 2 ميكرو تيعطيك ا بو بري 50 بو كافيه. الوغ ما حنا هنا تنهضروا الكونديسيونمون قلنا العسل تيقشع هذا هو سكون ابل لو ديفيجور. لو ديفيجور فيه ان تيرموستات ريغلابل تديرو تيبقى يسخنو تو دوسمون حتى ديك الساعه تكون اون دوزيام فيلتراسيون هو من بعد ما درناه الا داز لو ستوك راه تما الا ما كانش راه تيدوز ديريكتومون للتعمار. كاينين الناس اللي تيخدموا داك الروبيني ديال الماتورا هذا ستا ماتوراتور. كاين اللي تيخدم داك الروبيني ديال الماتوراتور حنا درنا هذا الى بلو براتيك تنبركو على هنا كيطلق الكميه كبيره ما تيبقاو شويه الشوائب تطلع من الفوق مي دابا العسل اللي هنا تحت راه اللي زعما صافي. دونك تنبركو هاي لافونتاج كوما هو اللي تنخدمو افيك ان برودوي ستاب كي فاسيل كي نا با بوزون ديال لي كونديسيون ديال البروده ولا شي حاجه باش تخدم يسو كونسيرف فاسيلمون. هنا هادشي اللي ديزوبيركولي هذاك الشمع حتى هو تيكون فيه العسل. دونك اون لو بريس كيس كون يوتيليز واحد لي بريس هنايا ها هي تنعمرو هادي اي بوي تنهبطو. دونك هنا راه شفتو الماتيريال كله سي دو ماتيريال هادي سي
هذا اللي قلتي لنا سميتها اون بريس تري اسير. دونك هنا من بعد باش تنعبروا بوغ نوتر ستوك نوتر تراسابيليتي، كل واحد راه عنده لو كود نتاعو باش يدخل اون ستوك وباش يبقى يخرج بوغ افوار لا تراسابيليتي من لا برودكسيون حتى لا سورتي. عندنا هنا اون ترافاي اوسي لا سير. لا سير تكون عندنا بحال دابا هاد الشمع اللي درنا هنا ودوك لي فيو كادر وداكشي كلشي ريسيكلي. دونك ما عرفتش كيفاش تيخدموا الناس، كيفاش تيديروا يصفيو. عندكم لا عندكم فكره في المناطق تاعكم شنو كومون يفهم؟ حنا كاين واحد لاباري كيعاودوا فيها بحال كيعاودوا كيطحنوه وكيعاودوا في واحد لاباري، كل واحد اش عنده، واش تقليديه ولا واحد لا ماشين. لا ماشين رولو ماشيتنا، ولكن العمليه كيصفيوه كيديروا داك كيطحنوه وكيديروا بحال الماء وكيدوب بحال كيدوبوا كيطحنوه وكيصفيوه في الطميزاج صافي وكيعاودوه في ديك ولكن هو دابا لي زوبيركول وداكشي هما قاصحين وخصو باش يصفي. كاين واحد البرميل وكيجي عليه العافيه وكيدوب. انا غنشوف واحد الحاجه عندنا هما كيديروا تقليدي، ربما نتوما تكونوا هنا اللي تنقول للناس ملي تيشعل العافيه تيخدم البوطه خدم ولا تيمشي الغابه. دونك هنا كاين واحد حنا الشمس عندنا فابور، هما ورزازات الناس ورزازات راه عارفين ديفلوب. عندنا حنايا واحد سكون لابيل ان سيريفيكاتور سولير تدير فيه وتتخليه وتيدوب وتيخرج لك الشمع. هادوك لي بلاك اللي شفتوني هزيت قبيله سي اون بلاك اللي تنصاوبوه فيه تديروا منها اننا ما تنكونوش حاضرين مع العمليه الوقت كامل وحنا جالسين حداها. تنديرها في الصباح ونمشي بحالي ونرجع في العشيه ولا قلت ليه الصباح نلقى الشمع واجد. الاخرى وموان كوتوز الانفستيسمون اللي فيها هو ديك الماكينه داك السيريفيكاتور اللي شريت وما الشمس منين عندنا نستغلوها. هنا سي لي سيشوار بولين. البولين قلنا ملي تشرب تيكون اوميد. دونك تنديرو اما بور لي بوتيت كونتيتي تيبدا هذا هو فيه بحال دي سورت دو تامي تفرشو وهذه تطلق ليه الشو تيدوز فيهم كاملين ومن بعد تيخرج منهم بحال الكسكاس كتفور الكسكاس كيدير لا فابور هذا العكس. هذا شي شويه هذا كيخدم بلا شالور. الكسكاس تيفزك هذا كيدير هذا الكسكاس لا تيفزك ملي مشدود مغمور. حتى الكسكاس كنت تحلي سميتو يكون عنده فين يخرج لا فابور ما يفزكش. سي براتيكمون لو ميم برانسيب. تيطلع ليه الشو هي هذاك الكسكاس تيطلع الماء البخار لا سي دو ليه هذا كيخدم بالبخار هو اللي كيترانسميتي لا شالور وهذا كيخدم بالهواء. ليه الشو وليه الشو اللي وصل تيخرج بحال من هنا. هنا سي تو سكي الماتيريال ديلفاج دي رين لو بوتي ماتيريال ديلفاج دي رين ولا دو برودكسيون دو جولي رويال soit les trucs individuels soit داك الكوبولا. الهدف منه هو داك لوبيراسيون دو غريفاج اللي تدار باليد تتنقص عليك تتقلط لا غين وتدخلها وسطو وهي تتبيض في دوك لي سيلول هذا وانت تدير لهم ترونسفير. هذا اللي كاين. هذا سي ان اسبيراتور دو جولي رويال ملي تيكون عندك لا برودكسيون اون ماس سوا هذا ولا كونفيكسيوني حنا راسنا تنديروه هنا وهي تتبومبي مانيويلمون. ولا كاين هذا الي الكتريك فوالا تنبرونشيو هذا الشيء وتتبرونشا في القرعه فوالا. وهذا بالضو تتقبط هي لهاد لا بيبات وتدير في دوك لي سيلول غويال هو تيبدا يمص وديريكتومون تدوز تتعمر لا روش تراديسيونيل. لي روش تراديسيونيل اللي في المغرب ما تلقاو شي حد ولا براتيكمون اللي تلقى شي حاجه تجيبها هذا سي ان نوفيموار. ها هو سي ان نوفيموار. هادو لي فيو ما بقى حتى يصاوبهم دابا تري ديفيسيل باش تلقاو هنايا. وهنا سي دي روش ديفيرون تيب ديال السله وديال دو روش. الوغ هنا اللي بقى هادو الماتيريال اللي قلت لكم راه لي كار بحال دابا هذا سي ان سي 4 مانيويل
هذا un 4x4 manuel. Là, la société elle représente deux producteurs. Thomas Apiculture en France. Et elle représente la marque Lyson. La marque Lyson, c'est des Polonais. C'est du matériel de premier choix اللي كاين. هنا اللي نوريكم هادو هما ها هو الخدمه نتاع الدوسيي دو لونسا. دونك هذا سي لو مانيوال كاليتي اللي مجموعين فيه توت لي بروسيدور لي تكريه و لي بروسيدور كاملين لي سيركوي دو سيركولاسيون. اي لا هادو تو سكي سويفي. Voilà, la désinfection, les analyses, les dossiers médicaux de NAS, les analyses qui sont faites, un échantillon de l'asl c'est pour analyse et puis on archive. On a déposé une marque. De la marque, la marque commerciale. Elle est déposée pour demander la marque تحطها في لومبيك اللي تعطيك الحق باش تكون هذا وتكون ملكيه شخصيه نتاعك ما يمكنش لاي واحد يسجلها. الاسم ديالك. دونك هنا il a été déposé. هذا راه imposé par la loi l'autorisation. la loi تقول لك خص يكون واحد لو ريجستر نتاع لو كونترول نتاع لونسا فوق ما يجيو يعمروا هما هنا من تيجي. فوالا ها هو هذا هو l'autorisation تاع لونسا. Elle a été obtenue le 11 décembre 2013. Le reste du matériel, كاين du matériel de démonstration بحال هادو des ruches de démonstration اللي تيداروا des ruches ouvrables. Donc le matériel كامل les combinaisons par exemple عندكم راه تعرفوا les combinaisons. هنا on utilise des combinaisons ها هما combinaisons intégrales. مثلا نشوفوا بان لا بيرسون خصها تكون ترافاي كونفورتابلمون خير ما يمشي تبقى هو حتى هي دخلت له شي نحله ولا داكشي. لو بوتي ماتيريال اللي كاين vous connaissez l'enfumoir. puis هادو لوتي اسونسيال هو هذا هو كل شيء تيطرق به تيهز به تيكرط به تيدير به كل شيء. دو برودوي فيني. هيا لا سال هنا لا كانت لو كونديسيونمون دابا تيدار هي تيدخل لو ستوك دو برودوي فيني ها هو تيتعمر وتيدار باغ تيب دو ميل اي بي لا سورتي تيخرجوا من هذا الباب. دونك اون فوا بان هنا ما كاين اوكان كروازمون. هي طلعت مشات للهيد خرجت للميل. دونك هذا هو الشمع اللي تنحطو منه صفر يكون صفر مزيان. ها هو الشمع هذا اللي عمرنا البقايا درناهم وتصفاو تنديروهم بحال دابا اليوم في الصباح تنخليو تنرجع. لا رجعت في العشيه شنو تلقاو تتكون الحراره تتلقى هذاك كاين واحد المولى فين عامر تتلقى داك جاري تنخليوه حتى الله غد ليه الصباح. ديك الساعه ملي في الليل تينزل الحراره تيجيو تنبقاو بحال هذا ونعاود نعمروا. كتزيدوا البارافين؟ لا ما كتزيدش بارافين كاع؟ ما نزيدش بارافين. سون بارافيل. دو ريسيكلي. هذا الشمع نتاعي دونك فيه شويه د البارافين اللي جاني من لي غوفري. ولكن الا كان 100% سون بارافيل تيتهرس تيتهرس. دونك هانت هذاك هو اللي الشمع نتاعنا اللي تنقطعو هنا منين حتى داك السيف تيكون فيها شويه د العسل. لا كتبقى فيها ملي تكون في الشمع تقطر. دونك العسل والشمع مع حدو خفيف تيطلع فوق العسل تتلقى شويه ديال دونك هادي هاي هنا تيدار لي كاع وتتسخن تتعمر الماء تحت تعمر الماء تحت الماء تيعطيك نبات. لا لا الماء تدير البوطه هنا تدير البوطه لتحت تتسخن لا فابور نتاعو دوك لي كادر اللي كانوا هنا تيدوب الشمع. الشمع تيكون مع حدو خفيف ديما تيبقى فوق الماء. دونك تقدر تاخذو من الروبيني هنا وتيبقى ديما دونك هذا هو البرانسيب اللي قلتي. مي حنا اون كونساي الناس اللي قلت لكم لي زيكستراكتور
من الصغير نتاع 3 كادر كاين حتى لهذا نتاع 30 كادر، ها هما افيك اوتوماتيك على حساب لي بوزوان. لي باك دونك هذا هو البرانسيب تاعها. دونك بقى لنا نطلو نشوفوا غير لو روشي نوريه لكم. لو روشي الا لاحظتوا هاد لي روش اللي هنا محطوطين شفتوهم انتم مع السيبور. سيبور عنده الحديد سيبور الحديد دقيق ما يخليش شي حاجه اللي تغربي. تيهزو بعيد هكا بواحد 30 ولا 40 سنتيمتر. لا ما فيش بحال هكا بحال هذا هو هذا هو ها هو سي لو برانسيب ما يطلعش شي حاجه تسحب. وزياده على هذا ملي تجي تجمعهم راه واحد تيدخل في الاخر بحال الكراسه. وملي تتمشي هانتي بحال دابا هذه سوبوزون هذه هي لابوش، هذا تنخدم واقف ماشي ديك العمليه سي فاتيك. وهذا الشوز اللي يعني راه قلت لك يمكن له يصاوبهم ان ارتيزان. كاينين اللي تيتصاوبوا يديروهم في هذا الشكل، كاين اللي تيديروا مون سورت دو تريبي وتيتسطوها. راه زعما هي الواحد يمشي عند ان ارتيزان شي معلم ويشرح له هذا اش بغيت، الاخر يعطيه الفكره ها كيفاش نقترح عليه يقول له بغيتهم يتجمعوا. صوبنا من الحداد. صافي هذا اللي كاين باش تسهل. عرفوا كيكون البروبليم ديال الفورني كيطلع. لي فورمي راه غيطلعوا اكثر من تكون محطوطه نيشان. لا لاش كنديروا لهم؟ انا كنديرها برجلين وداك اللي كنحطهم دير لهم هنايا واحد البوشونه، فوالا دير لي بوشون بحال دوك القراعي ولا شي حاجه ديرهم لهم تتعبرهم بان برودوي. ديك الساعه اللي كاين المشكل دابا اللي حاضرين عرفتي ديك الحشره اللي غليظه كحله كاع كتسد على النحل ما يبقاش يلقى منين يدخل. شوفي هنا علاش تدخل منين تدخل من لونطري كبيره. دونك لونطري علاش ما ديروا لهاش الشبكه شي شبكه بونج ولا اللي تتخلي الحاليه بونج ولا خشبه ولا بحال حاجه اخرى. ما عرف واش كاين شي في المناطق اللي كتكون سخونه كيكون ضروري من الايراسيون من تحت ومن الفوق باربو كنديروا الكرياج من الفوق ومن تحت سيرتو في لا ترونزيونال سينو كلشي غادي تصوت. دونك هذيك الا درتي ديك لاكري هذيك لافونتاج اللي عندها انها يدخلوا النحل تيدخل، وانها لا الا تقلبات ومومون د لا ترونزيمونس تتقلب تيبقاو فيها واحد التقيبات صغيره اللي تيهول، ولكن النحل ما يقدرش يخرج. دونك حنا شكلنا نمشيو نشوفوا هادو. البرانسيب تاعها هو هذا تيتعمر الشمع هنا الكوادر هنا كوادر ماشي الكوادر حيدو كاع هذا الكوادر القدام الشمع ولي زوبيركول وداكشي ديروهم هنا ملي تديرو وتيتشد فوالا هنا كوم سي تيزولي لا شالور تتجمع تما. الشمع تيدوب وتيدوز اترافيغ هذه هي شتي واحد لاكري هنا تيتصفى وتيتكب هنا. ها هو شتي هنايا منين كان هو باقي شويه دايب، وديك الساعه تيبقى هاد الديشي الاكثريه ملي تيكون كثير حنا تنخدموه للرابوز ملي تيكون داك الشمع هذا تيخدم مزيان ملي مزيت تيكون باقي فيه شويه ما كاين غير بالشمس فيه تسير هي الشمس هي اللي تتخدم. دونك هذا زعما حاجه اللي الناس اللي في المناطق بحال عندكم حطوا راه عندك هذا دوز به 2 خطرات في النهار مع الحراره اللي تتكون. من هذا الاقتصاد سورتو في البوطات ولا وحتى الخدمه نتاعك اللي الاخر راه خصك تبقى جالس حداه هذا تديرو سير قضي حاجه. الاخوان هادو هما ما عرفتش واش كاين شي اسئله. هذا اللي تنقول لكم انكم دي كونسيي وغيكونوا نتوما فوزيت كونفرونتي vous serez confronté ولا vous êtes confronté للناس اللي غيكونوا صغار. لي بروجي الكبار راه عندهم لي مويان دو ريزولف لور بروبليم.
ما نشوفوهمش، هذاك راه يمشي يحل مشكلته. ولكن الناس الصغار كي نون با لي مويان خصنا نعطيوهم دي سوليسيون فاسيل مبتدئين. باش ما يكونوا كومبليكيوش لهم لي باش ما تكومبليكيهمش وما تجيبي لهمش حاجه اللي تطيح عليه غاليه غينفر منها. اللهم نشوف لي دي سوليسيون دو فاسيليتي لي موان كوتوز بوسيبل باش انه يمكن يادير. وما الا جينا نقولوا له خصك دير هذه ومنين يضرب حسبه ويلقى طيح عليه ب 6000 درهم ولا 7000 درهم غيقول لك انا بناقص. ايوا دونك نتمنى تكونوا شكرا بهذه الزياره ومرحبا بكم. بارك الله فيك. الضيافه ديالك بارك الله فيكم. لا مرحبا مرحبا بكم. ما شاء الله بارك الله فيكم. سوا ايوا نتمناو صراحه زعما استفدنا وعرفنا شي اشياء شكراً. اخرى زدنا كما قالوا الحكم ديال المعلومات على لابليكيسيون ايوا وعلى شكرا الماتيريال جزيلا شكرا جزيلا. ونتمنى لكم تستفادوا.